مرحبا وكيف الحال؟ في أكل كتير موجود في حياتنا، في منه الكويس وفي منه اللي أقل توفيقا اللي بيأكله. رح نحكي اليوم عن أفضل الأطعمة اللي ممكن تاكلها في الحمية الكيتونية، وخصوصا إذا كنت بدك تخسر بالوزن، لأنه إذا عندك وزن عندك مقاومة إنسولين، وإذا عندك مقاومة إنسولين فأنت على الطريق لا سمح الله إذا ما غيرت نمط حياتك للإصابة بالسكري. اليوم بدنا نحكي عن الأطعمة اللي بتعطيك رضا وبتأثر قليل على الأنسولين والسكر في الدم، وبالتالي كل هاي التفاصيل رح نحكيها على السبورة بعد الفاصل وراجعين. فحلقتنا اليوم رح نتناول موضوع مهم اللي هو الجلايسيميك اندكس والانسولين اندكس والفرق بيناتهم، وبناء عليهم حنحدد مع مستوى الرضا اللي بتاخده من الاكل عن افضل الاكل واسوأ انواع الاكل. من المفاجأة اكيد رح نحكي عن افضل اكل واسوأ اكل وحنعبيها بالتفصيل خلال الحلقة. اللي اهم من هيك تعرفوا انه لما انت بتطلع من الكيتو او بتمارس حياتك الطبيعية في الاكل اللي هو المفروض انه صحية، انت بتدمج شغلتين مع بعض، البروتين والانسولين. فبداية الحلقة رح أتناقش عن موضوع إضافة البروتين للكربوهيدرات للنشويات في الوجبات. خلينا نرسم مع بعض التأثير للإنسولين لما بتاكل البروتين. لما بتاكل البروتين زيه فرضا زي نحكي اللحم على سبيل المثال، عندك هي 50%، فبتلاقي الإنسولين بيطلع بعدين بينزل ل 50%. بالنسبة لو قارناه مع الخبز كمؤشر بالنسبة للخبز، لو أخذنا الخبز على سبيل المثال فالإنسولين تبعه بده يوصل ل 100، طبعا البيض بوصل الإنسولين تبعه ل 30، لكن خلينا ناخذ اللحم، يعني بدنا ناخذ سندويشة برجر. الخبز بحد ذاته بيرفع الإنسولين ضعف كمية ما بيرفعه البروتين، ونعمل البروتين بيرفع الإنسولين لأنه البروتين بحاجة للإنسولين حتى يدخل هذا البروتين لداخل العضلات. ومرضى السكري اللي بصير عنده مقاومة انسولين بصير عاجز انه يدخل البروتين داخل عضلاته فبيفقد عضلاته، عشان هيك كل مرضى السكري ببطل عندهم ارداف. طبعا المشكلة بتصير لما بتاخذ سندويشة البرجر على افتراض انك اخذتها بدون ما تحط عليها الكاتشب ولا تاخذ معها البطاطا، لانه كل الكاتشب رح يرفع لك السكر كمان، الانسولين كمان، البطاطا رح ترفعه كمان. بدي افترض انه انت بس بدك تاكل الخبزة مع اللحمة بدون العصير، بدون بطاطا، بدون كاتشب. اللي بيصير بمجرد انك دخلت الخبز مع البروتين انه مباشرة بصير في تحفيز اضافي للبنكرياس، فبيزيد افراز البنكرياس عادة لتقريبا كمية البروتين بالاضافة. يعني فعليا انت المفروض هذا الانسولين وهذا الجلوكوز بتضاعف تأثير الخبز. يعني الخبز لو أكلته لحاله والبروتين لحاله جمعتهم ما بتطلع نفس النتيجة، لا بتطلع قيمة أعلى. هاي أول شغلة. الشغلة الثانية إنه تأثير الإنسولين، مقاومة الإنسولين بالأحرى، فعالية الإنسولين، مقاومة الإنسولين تزيد عند دمج الاثنين مع بعض حسب الدراسات. طيب معناته أسوأ إشي ممكن تسويه في حياتك كشخص بتفكر تنزل بوزنك تدمج الخبز مع اللحمة. عشان هيك أنا لو بدي أكل خبز اشتهيته ما باكله مع الوجبة، باكله كأني باكل حلويات لحاله بعيد عن أي إشي يزيد من تأثير الخبز المدمر على الجسم. خلينا نحكي عن أسوأ وأفضل الأكل. هذا المؤشر اللي هون هو مؤشر الرضا، فأكبر إشي بيعطي رضا لما الواحد ياكله ما بيقدر يكمل عليه كتير اللي هو السمك بالنسبة للخبز. يعني الخبز إذا بيعطيك 100 فالسمك بيعطيك 200-220. فعنا هون السمك، يعني انت بعد السمك اذا اكلت احتياجاتك من البروتين من السمك، لانه السمك بحاجة لوزن اعلى من البروتينات الثانية حتى تحصل احتياجاتك، فبيعطيك سعادة اكثر. وبالتالي ومؤشر الانسولين له 59 بينما الخبز 100، وعندنا اللي مؤشر الجلايسيمي له 28. اللي افضل من السمك اللي هو اللحم. اللحم السعادة فيه عالية زيه زي السمك، يعني انت بعد الاكل بتكون مبسوط ما بدك تاكل كمان. هذا اذا ما اكلنا معه
إشي بيمنع امتصاصه، وإشي بيزيد الانسولين. يعني بدون ما تاكل خبز بيناتهم. مؤشر الانسولين تقريبا قريب من السمك، تأثير له على السكر أقل، رغم إنه عندي تجربتي مع مرضى السكر النوع الأول إنه السمك بينزل السكر، بيرفع السكر كتير أقل من اللحم، لكن الاثنين متقاربين. نيجي على البيض. البيض بيعطي سعادة أقل من السمك اللحم، لكن ميزته إنه مؤشر الانسولين له أقل، فبالتالي إخراجه من الكيتو لواحد بياخده حصته من البروتين عن طريق البيض أقل. عشان هيك رجيم البيض كتير فعال، لكن هل بإمكانك تستمر عليه فترة طويلة؟ لا. المؤشر الجلوكوز بيرفع أكثر لأنه امتصاص البروتين اللي فيه أعلى، رغم إنه أنت عشان تحصل مؤشر الجلوكوز من البيض أو اللحم أو السمك بدك ترفع كمية اللحوم اللي بتاخدها أعلى بكثير مما ممكن تاخدها من لو بدك تاخد نشويات. أما لو اجينا على الجبنة، الأجبان والألبان، بنلاحظ إنه الرضا فيها أقل من البيض، مؤشر الانسولين اعلى من البيض، ومؤشر السكر بكون اعلى منهم لانه فيها جلوكوز، فيها لاكتوز بالعفو، فيها سكر، فبالتالي بترفع السكر اعلى من غيرها، فبالتالي الرضا اللي فيها اقل وسكرها اعلى، فبالتالي بتثبت الوزن اسهل من اي مصدر بروتين ثاني. غير انه من طعمها طبيعته زاكي، فبيخلي الشخص حابب اكثر يكمل ياكل اكثر من الاجبان بدون ما يوصل للوقف. اذا بدنا نربطها ممكن نربطها اللوز. اللوز رغم انه الجلايسيميك اندكس له قليل، السكر فيه قليل، والانسولين اندكس قليل، لكن سعراته عاليه، ومؤشر الرضا عنده قليل، نص مؤشر الرضا في البيض. عشان هيك مكسرات ما بتقدر توقف اكلها، بتاكل بتستمر بالاكل. لو اجينا شفنا اسوأ شيء موجود في النشويات، حلو الجيلاتين، هاي الجامي بيرز، مؤشر الرضا 118، ترفع الانسولين هو الاعلى 160 بالنسبة للخبز اللي 100، والسكر بيرتفع أعلى من الخبز اللي هو 100، فهي 118. الشوكولاتة اللي هي الشوكولاتة الدارجة التجارية اللي فيها سكر عالي اللي بنستخدمها زي السنيكرز والمارس وكذا، ترفع الرضا تبعها قليل، فبتضلك تاكل منها كتير ما بتشبع. سكرها هي مصممة عشان تضلك تاكل منها كتير، مصممة انك ما تشبع، عشان هيك الرضا 70 أقل من الخبز. مؤشر الانسولين عالي جدا، والجلوكوز بيرفعه، بس لاحظ انه ما ارتفع كثير لانه بيستخدموا في هاي الشوكولاتات سكر الفواكه. سكر الفواكه ما بيرفع السكر زي الجلوكوز، لكن احلى كثير، فبيعطي شعور بالسعاده اكثر، بدك تاخذ منه اكثر، بيعطي ادمان. بخصوص الكروسون اللي بنفطره بالفنادق صباحا، الكل اللي هي هاي العجينه، الرضا تبعها 47 فقط، ما بتعطي سعاده، الفات فيها قليل ودسامتها اقل، ترفع الجلوكوز 74، مؤشر الجلايسيمي لها فهو عالي، والانسولين 79، اقل من الخبز العادي لانها منفوخه، كميه الحصه اللي بتاخذها مو زي لما بتاخذ رغيف. طلعوا على الخبز الابيض، هي الخبز الابيض 100%. كل هدول مقارنين بالخبز الابيض. طبعا مين اللي اسوأ من الخبز الابيض؟ الكروسون، الشوكولاته والحلو. مين احسن من الخبز الابيض؟ الايس كريم بيأذيك اقل من الخبز الابيض، لانه الايس كريم فيه حليب اكثر، فيه دهون اكثر، مع برودته، مع الطريقه اللي يقدم فيها، الرضا فيه قريب من الخبز، لكن الجلوكوز رفعه له اقل، لانه اللاكتوز بطبيعته بيرفع السكر اقل، والانسولين اقل. اما لما بدنا نحكي عن الخبز الكامل، الحبوب الكامله، بنلاحظ انه بيعطيك رضا اعلى لانه في الياف، لكن الجلايسيميك اندكس نسبه للخبز الابيض نفسه 97% من الخبز الابيض. يعني اذا هذا حرام على مريض السكري فهذا حرام على مريض السكري، وكذلك الانسولين 96% من الخبز الابيض. اخر شيء اللي هو عندنا هون اللي هي الرز بيعطيك رضا اكثر من الخبز، لكن بيرفع السكر اسرع من الخبز، وبرفع الانسولين اقل من الخبز. مين اسوأ لرفع الانسولين؟ اكيد الخبز. بفكر 30 مره قبل ما اكل خبز اذا كنت اطلع من الكيتو. لسه بالنسبه لي الرز بيعطيني رضا شوي اكثر، فبقدر اكل اقل. هذه هي القصه، انه ما تجمع البروتين بالنهايه مع السكر، لانه
بسبب نقص الرضا اللي هون بتصير تزيد من اكلك اللي هون، وبالتالي بتزيد الانسولين، بتوقف الحرق وبتضغط على الكلى. بنهاية حلقتنا لليوم، شفتوا المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم نشره وما تبخل حالك بدك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. أكيد تقدر تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلند، تقدروا تتابعوني على الإنستغرام وسناب شات. أكيد تقدروا تقرأوا المقالات، تحسبوا سعراتكم، وتتصفحوا موقعنا الإلكتروني اللي من خلاله بتشتركوا معنا في عيادتنا. بشوفكم في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، وراجعين بأمان الله.